عيطت على خاطر من هوني لاكتوبر نعرف شكون نحب نعطي صوتي، اما توا يلزمني نساهم، يلزمني اللي عرفت عليه ناخذ حقي، ناخذ حقي في الانتخاب، حقي في اللي انا نختار شكون اللي باش يمثلني انا فرد من الشعب. بالطبيعة ما شنو اخر، احنا الشعب مكون من افراد من الشعب، هذيك الديمقراطيه، الاغلبية هي اللي تحكم، صوت الاغلبيه. وقت الناس الكل تمشي تنخب، قيد قبل كل شيء باش نجم تنخب، باش تنخب من غير ما تقيد. donc اولا تقول اللي انت تحب تمشي تنتخب، من بعد اذا كان حتى ما لقيتش شكون يمثلك تنجم تحط ابيض، تنجم عندك الحق في التصويت الابيض، معناتها راني مانيش راضي على اللي موجود قدامي، لكن عبر عليه، عبر على انك ماكش راضي، عبر على اللي تحبه، عبر على الرؤية نتاعك. ثم برشا احزاب، ثم احزاب ما ثم عباد مش عاجبهم حتى شيء، لكن صوت ابيض قيد اللي يلزم تبني. البناء ما يجي كان اولا تبدا غادي، اولا تحط صوتك، اولا تقول انا موجود على خريطة الانتخابات. لذلك اولا هي اللي مسمينها الثورة التونسية للامل في تونس ولا لبرا باش يصير نكسه، معناتها هذه يمكن اللي مانيش فاهمينه برشا، مش كان احنا، ثم برشا عباد يغزروا لنا من برشا بلايص زاد حتى ليهم هما احنا حاجة امل. donc اذا كان ما مشاتش الحكاية هوني ماهمش باش يصير زاد يقدموا. نخمم في السوريين، نخمم في الفلسطينيين، نخمم في اليمنيين، يلزم نوصلوا بعد اللي باش ننتخبوه، اللي مش لازم تنتخب باش نرجع نفس الحكاية نتاع قبيلة، معناتها حتى كان انت مش لازم تنتخب، مش لازم تختار حد، اذا كان مش عاجبك شيء عندك الحق. هذايا زاد من القواعد نتاع الديمقراطية، اللي عندك الحق تنخب ابيض، معناتها راني ما نحب ننتخب حتى حد. باش نفهموا اللي احلامنا، راهو الاحلام نتاع كل شيء مكسب تاخذيته اليوم، البارح كان حلم الناس ما كانش قبل كان صحيح نجم كتير، كيما احنا في تونس كنا نقولوا بن علي عمره ما يمشي، هاو مشي. معناتها حتى اذا كان مازلت تشك، جرب قبل ما تحكم، جرب باش بالحق ديمقراطية، باش بالحق باش تعدى الحاجة الباهيه. ثم عباد في تونس، ثم رجال وثم نساء صناديد نجموا نعملوا عليهم يراقبوا الانتخابات وتعدى الحكاية بالكدا، بالكشي بالحق ينتخبوا حد ولا ينتخبوا احزاب اللي بالحق باش يدافعوا على الشعب. وحتى كان ما دافعوش في ال5 سنين اللي قدام، حتى بخلاف المجلس التاسيسي وبخلاف الحكومة، ما عجبوناش نطيروهم، هذاك حكم الشعب. باش يولي اللي كانت عنده شو نيه خايبة يخمم مليح قبل ما يبدا يكمبس كيما نقول. و برشا عباد surtout الشبيبة باش يولي يمن اللي مش ديما معناتها باش تغير العالم، باش تغير العالم نتاعك، معناتها باش تغير العالم نتاعك ما لازمش تقعد كان تحكي وتشكي من بعيد، بدل. باهي باش تمشي للبلد، امشي للبلديه، شنو فيها الحكاية؟ تنجم تقيد في اي بلاصة باش تمشي تنتخب، ويمكن هاد الانتخابات باش تسد الصف، اما هو راهو حق وواجب باش ترى النتائج نتاعو، يمكن مازالت ما تستخيلهمش تو، اما كان بالحق مالي الديمقراطية تشوف العدالة اللي باش تولي تعيش فيها، باش تشوف اللي من بلاصة غني ولا فقير، حقك هو بمخك، بشنو تستحق في الدنيا، الجهد اللي تعمله تلقاه. وهذاك اللي نحبو تونس تولي كيما تولي، معناتها هكا تونس بلاد مخاخ، خاطر احنا عندنا شي اخر.